تتحقق لي أمنية إنه نروح عجنينة، نروح مشوار. Yes، ماما وافقت. يلا أنا رح ألبس. هلا هيك وهلا هيك لبسنا. شوف ال look ما أحلى، هذا ال look تبعي. كمان عملنا شعراتنا، هاي دنب وهاي دنب، كتير حلوين. وشوف هذا السلسلة، سلسال القطة، كثير حلو سلسال القطة. هيا شوف شو ال look، دوري دوري، وي حلو ال look مو؟ اكتبوا لنا بالتعليقات مين أحلى، أنا ولا آية؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. آية. أول اثنين. لا تنسوا تحطوا له like like like، فجروا المقطع like. شوف تعالوا معنا نروح. سجن، أنا سجن، ساعدوني ساعدوني. ماما احنا بالسجن، افتحوا لنا الباب، احنا بالسجن. هلا خلصنا لبس، وطبعا هلا رح نروح على مشوارنا. تعالوا معنا لحتى نروح على المشوار. يلا. عم يلحقنا، يا رب دخيلك يا رب يلحقنا، ما عملنا له شيء. أنا خايفة. عم يلحقنا. بدي أركض، بدي أركض. الحمد لله. إيه رجع يلحقنا. لك الكلب هنيك، عند هديك السيارة. يا لهوي، ليش صار يلحقنا؟ خلينا أهرب أحسن. شوفوا guys، هلا هاي الخضرة، وصلنا على البازار. شوفوا الخضرة ما أحلاها. والله اليوم بالبازار، بازار كتير حلو يعني. البازار يعني هلا نحن بالبازار. شوف هاي البازار، هذا هو، هذا هو البازار. شوفوا الفليفلة guys، هاي هي الفليفلة والبندورة والدراق والفريز والكيوي والبصل. مثل ما شايفين هذا هو البصل، يعني هذا هو البصل. شوفوا ما أحلى guys. شوفوا هذا باذنجان، هلا ماما بتعبي باذنجان. هلا هذا هو الكيس الأبيض الشفاف. شوفوا ما أحلى، هذا هو الباذنجان. ايه حسن. Yemiyor, kızın yemiyor. Ayarlasana bir ayarı. Haydi tarla, haydi bahçe, haydi bahçe. Tarla başladı. Biberin var mı? He? Buyurun, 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 buyurun. Düştü. Haydi düştü, buyurun, buyurun. Fiyat düştü, tekrar, buyurun. Fiyat düştü, buyurun. Düştü, düştü. Hoş geldiniz. mi abla? Allah'ımıza şükür olsun. Liraya badem, 100 liraya badem. Haydi badem, haydi badem. Yavaş yavaş. Biliyor zaten mekanı. Artık çok. Abi. 5 tane alacağım bu hafta. Abi. Al dedik dedim. Yani azaldı ya. Bir tane verelim. Abi yani bak, ne olmaz. Ben pazara gidiyorum. Yoksa inanmam. Yani bir şey söylemek istemiyorum. Çok fazla bir şey yapmıyorum. Yani işte Çok beyaz bir göbek aldım. Biraz daha niye beyaz bir Koydukça beyaz. Bence şu an وهلا طلعنا من البازار، ويعني هلا حنكفي مشوار. تعالوا معنا لحتى نكفي المشوار، نكفي المشوار، مو نكفي المشوار، نكفي المشوار. شوفوا شو انا عم باكل، كب كيك. لحتى نروح. هيك لونها ذهبية وهيك بتشفف بتشفف. ايه، كان في عندنا سمكة مريضة صغيرة صغيرة، ايه ايه مرضانة بس ماتت. وهذا كان رضا كان يزعل عليها ولا حطوا هاي الصورة هيك وبعدين عملوا. يي وصلنا جنينة. هلا انا على فوق كتير. شوف شو رح اعمل، شو رح انزل منها هيك. هلا انا قاعدة هيك. اول شيء أول شيء نتقربش على الحيط، بعدين بنسوي هيك إجرنا، نطلع هيك، بعدين نحط إجرنا هيك نقعد، بعدين نحط إجرنا هيك نقعد هيك، بعدين نحط هيك، بعدين نقط بنكون طلعنا. سهلة، أنا بعرف أعمل هاي الحركة مثل هذا. ايش كان اسمه؟ سبايدر مان. برجع بعدين زي ما.